هل ممكن دكتور تعطوا المريض مثلا شيء يساعده على النوم؟ دي حقيقة. ميلاتونين مثلا احيانا بندي بعض العقاقير اللي ممكن تساعد المريض على النوم علشان النتيجة ان شاء الله تطلع كويسة باذن الله. جميل. وبعد ما يتشخص دكتور، ايش الخيارات العلاجية المتاحة للمريض؟ مبدئيا احنا عندنا علاج طبي وعندنا علاج جراحي. العلاج الطبي هو عندنا جهاز السباب او جهاز البايباب. ده عبارة عن جهاز المريض بيبقى جنب السرير بتاعه. أوكي. بتوصل بيه انبوبة، تحط ماسك على الانف او الحلق، بيعمل ضغط داخل الانف او الحلق. الضغط ده بيبقى عندنا الجزء الاوبستراكشن الموجود او الانسداد الموجود، بيفتح الانسداد الموجود وبيدخل الهواء الى داخل الرئتين، وبالتالي فالمريض في اخر الليل طول الليل يصحى الصباح يحس انه نام كويس والامور معاه مستقره وكل شيء تمام. ده اسمه جهاز سباب او جهاز البايباب. طبعا ده بيختلف على حسب نوع المريض وعلى حسب النتائج اللي حصلت في اختبار النوم. جميل.